كنت كنتريني بكره في الدار عادي بحال اي واحد، شويه وانا نحس بكره تفشات، وانا نكتشف باللي فيها واحد الثقبه صغيره كتخرج الهواء. بقات فيا بزاف حيت هي الكره الوحيده اللي عندي كنتريني بها وكندير بها صناعه المحتوى. لذلك قررت نصلحها نشوفوا الطريقه واش تنجح ولا لا. اول حاجه غتجيب بيضه وغتخويها في شي تفصيل، من وراها غتفصل صفار البيض مع البياض، ودابا غتجيب برا وتاخذ البياض. دابا غتجيب الابره ديال الكره وتخوي البياض، وإلا كانت عندك البرا ديال الشوكه غيكون حسن. ودابا نخليو الكره شي 5 دقائق تقريبا، وهذه هي النتيجه. وهذه النتيجه من بعد 24 ساعه.